اليوم ان شاء الله عندنا 6500، 6500، واحد الكاميرا اللي زوينة لا في la vidéo لا في la photo. هي هادي 6500 ديالنا ان شاء الله. بالنسبة ل 6500 كتجينا ب l'état ديال 10 على 10، كتجي مع 1650 les l'ouverture ديالو f 3.5 6. بالنسبة للكاميرا راه فيها des options واعرين، هي كاميرا crop frame CMOS sensor، كيجي فيها ال port ديال الميكروفون، كيجي فيها stabilisation. 6500 كتجي عكس 6400 300، كيجي فيها stabilisation في ال capteur ديالو وفي ال lens، كتعطيك stabilisation مزيانه. كاميرا اللي ال poids ديالها مزيان، خفيفه، الحجم ديالها مناسب، فيها les options. بالنسبة للناس كيصوروا la vidéo في slow motion راه كتوصل في ال full HD 1080 حتى 120 اطار. بالنسبة ل 4K راه كتوصل حتى 30 اطار في الثانيه. بالنسبة للكاميرا فيها ال WiFi، NFC، داكشي اللي غادي تحتاج، ايزو من 100 ل 51,000 تقريبا. بالنسبة للكاميرا راه فيها des options واعرين، فيها حتى ال port ديال الميكروفونات، كيسولوا راه ضروري كتلقى فيها port الميكروفون. بالنسبة la batterie ديالك كتخدم ال batterie العادية ال F 50، ال FW 50، la batterie اللي كتكون 6300، 6000، كتكون بزاف 6000، 6300، نفس la batterie كتلقى فيها. الكاميرا راه فيها الفلاش ديالها ال interne وفيها الفلاش، وفيها ال viseur ديالها électronique. كما كتعرفوا ال mirrorless كيكون فيهم viseur électronique. كاميرا qualité ديالها واعرة لا في la vidéo لا في la photo. الناس اللي كيخدموا la vidéo la photo عارفين 6500 ال qualité ديالها والجودة اللي كتقدم. بالنسبة للثمن ديالها ان شاء الله غيكون فيها ثمن مزيان، 8200 درهم. l'état اللي كتكون عندنا ديما كتعرفوا l'état نقا، ما كانش نقا راه ما كاين والو. الجودة ديال ال qualité ديالها، ال focus، بالنسبة لل focus فيها شي 451 points focus، focus فيها معروف سوني كتخرج focus اللي هو سريع، focus ما كيعذبكش، كيخليك انك تفوكسي دغيا على اي objectif بغيتي، كيتجاوب معاك بسرعه. focus ديالها راه واعر، احسن les focus اللي كاينين ان شاء الله. اللي بغى يتواصل معنا ان شاء الله كاين عندنا في المحل. بالنسبة لهاد الكاميرا اللي طرا كتلقاو نقا، ديما تلقاو عندنا شي حاجة غتلقاو نقا مرايا. مرحبا بكم والسلام عليكم.